السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، عساكم طيبين يا اخوان. من امام فندق زوار البيت الجياد المصافي، نشوفوا المسافة ما بينه وبين الحرم وكيف الطريق تاعو. يعني كما تشوفوا العزاز، الطريق تاعو يعني شوية فيها طلعة، mais واش نقول لكم، عادي نشوف اللي الناس يطلعوها، ماركتو فيها طلعة فيها حوالي بالك واحد 150 متر ولا 200 طلعة، 200 حتى كامل فيها طلعة. هذا ثاني فندق ميسان المقام، جاي كذلك في هذه الطلعة. وهذا بالأصفر فندق أجياد مكة ولا مكان. وهذا اللي قدامي كذلك فندق أمجاد الجزيرة. يعني اللي حاب يشوف المسافة ما بين تاع الفنادق ما بينهم وبين الحرم. راني شغل نمشي بالعقل أنا. أمجاد الجزيرة، وهذا فندق ديار البيت. فيهم طلعة بس هاي اللي في طلعة، شوفوا ما باليش أنا نحاول فيه شوية طلعة. يعني يجوزوا كبار السن يجوزوها عادي، كاسكوسي 5 دقائق ولا ما تخمش ما تطلع في شحال دير. ولا اللي تقبل انسان كبير كبير بزاف يشوف فندق هذا ابرعة الساعة، يشوف بالك هذا اجياد مكارم اجياد. هنا ملي قعدنا مقابلنا مواقف الحافلات، شوفوا الله يبارك مواقف الحافلات. عندنا كذلك واحد الفندق نخدموا عليه، شو المحطة تاع التوقف تاعو لهنا ماشي بعيدة بزاف على الحرم. يعني اللي عنده بالك la famille تاعو يتعبوا بالمشية ولا يقدر يختار لهم فندق بالنقل، الحافلة تاعو توقف لهنا، دوك تشوفوا ماشي بعيد بزاف على الحرم، يمشي بالك 300 متر بالك هاك الحرم. ها وهاليك محطة الحافلة تاعو. يعني اللي عنده انسان مريض ولا ما يقدرش يمشي ولا هاليك يختار كاش فندق محطة الحافلة تاعو لهنا، بالك نقول تكون في اجيال. فهمتوا؟ هذا فندق ريانا جراند بلازا، ومنا فندق تاع فرامادا الماسة شو هذا، وهنايا في ال virage من هنا. الله يبارك ما شاء الله ما شاء الله. هذاك الحارم ها من ميزان باب اجيال. تتفاصلوا الناس يوم يصلوا لنا في الساحات. هذا ما شاء الله فوج جزائري، هذا وين هذه هي محطة الحافلات اللي قلت لكم عليها. توقف محطة الحافلات لهنا في واحد الفندق نخدموا عليه ما شاء الله، خير من يسكن في فندق 4 نجوم ولا 5 نجوم. توقف لهنا وسعر تاعها طيب، وتكون في فندق شباب 4 نجوم 5 نجوم، يتوقف لهنا تمشي يا ربي حوالي 5 دقائق، هذا أكثر شيء. وشنو يبقى الاشكال فقط اللي معاكم لازم شغل نتاكدوا عليه اللي هو النقل يكون متوفر. كما احنا الفندق تاعنا جماعة سكنوا فيه في شهر اوت وجويليا، قال لك ما شاء الله النقل متوفر في الليل في النهار 24 ساعة على 24 ساعة. بسم الله ما شاء الله. من الفنادق تاع الماسة وانفينيتي وشارع بيرباليله. على كل حال كان معكم المرشد ابو يحيى، وعندي فيسبوك تاعي الناس يعرفوني نادر عياش، وانا اسمي محمد عياش. كاين جماعة ثاني يعرفوني باسم اخر. المهم هذا هو اخوكم. كان السؤال فيما يخص الفنادق ولا المسافة تاعهم ولا دير j'aime سؤال، انا نوضع لكم فيديو. غاية تفاعلونا، بارك الله فيكم، جزاكم الله خيرا. السلام عليكم.